اليوم غادي نشارك معكم 6 ديال الشرمولات اللي المذاق ديالهم كيجي واعر. اول شرموله ديال émincé de poulet، غادي نشرملوه بالعطريه ديال الشاورما، الملحة، البزار، ثومه محكوكه، عصير ديال الحامض، واحد ياغورت مسوس. كندير الزيت ودابا الشرموله ديالنا واجدة. ندوزو نشوفوا الشرموله الثانية اللي غتكون عندنا مذاق اسيوي. هنا الحيمه، شوية ديال الملحة لانه غادي نخدم ب sauce soja، البزار، غندير شوية السودانية، معلقه كبيرة ديال النشا، صوجا خفيفة، واحد المعلقة ديال الصوجا ثقيلة، الزيت. الشرموله ديالي الثانية ها هي واجدة. ندوز دابا نشوفوا الشرموله الثالثة، تكون عندنا مذاق مغربي، ركيبات ديال الدجاج، ملحة، بزار، سكينجبير، الزعفران اللي سخنته شوية في مقيله، النغيزه ديال السمن. ودابا غادي ندير الزيت ديال Lesieur. الشرموله ديالي الثالثة ها هي واجدة. الشرموله الرابعة brochettes ديال الحوت، الملحة، بزار، شوية السودانية، شوية الحبق. الشرموله ديالنا هي واجدة. ندوزو نشوفوا الشرموله الخامسة، تكون بمذاق مكسيكي، brochettes ديال الدجاج، فلفله حمراء نشويها ونقيها، ملحة، بزار، سكينجبير، شوية ديال التحميره اولا النيوره والزيت. والشرموله ديالي ها هي واجدة. ودابا ندوزو للشرموله الاخرى، ندير في المليجات ديال اللحم، كتمشي بزاف مع اي حاجة حلوة، ملحة، بزار، سكينجبير، خرقوم، شوية ديال السمن، راس الحانوت، ثومه، زعفران شعره، ونشرمل هاد المليجات ديالي. وهادو هما الستة ديال الشرمولات اللي شاركت معكم اليوم، وكنتمنى انكم تجربوهم تعطيو لكل قيمة قيمة. اش بان لكم نجي نطيب عندكم؟ Lesieur، باش كل قيمة نعطيوها قيمة.